عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ سنة ثالثة ابتدائي، إن شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم أعزائي التلاميذ راح نكمل معكم بكتابكم كتاب سنة ثالثة، صفحة 23، وصلنا 23 و24 كما راكم تشوفوا. هاي نبدأ مع بعض. واش قالوا لنا في صفحة 23؟ J'écris et je lis، أنا أكتب وأقرأ، أكتب وأقرأ. نشوفوا واش نكتبوا واش نقرأ. Recopie les syllabes avec E، E accent اللي تنطق se prononce E sur ton ardoise، puis lis les mots. قال لك recopie les syllabes، انقل المقاطع avec E، المقاطع اللي فيها E فيها E accent اللي تقرا E sur ton ardoise، في اللوحة تاعك، puis lis les mots، بعد اقرأ الكلمات. واش قالوا لنا هنايا؟ Un melon، un melon واللي هو البطيخ. Le melon شنو هو؟ هاوليك نشوفوا وراه المقطع me، هذا نقلها في اللوحة تاعك. Un dé، un dé، dé وراه هذيك accent، accent é. Une caméra، une caméra، méra، mé، هاي لك M É، M E accent تقرا mé. Un téléphone، un téléphone، té، وعندنا lé هنا ما عندنا me، هنا عندنا dé، هنا عندنا mé، هنا عندنا té، وعندنا lé. Un melon me، un dé dé، une caméra mé، un téléphone té، lé. هادو هما المقاطع. قالوا نفس السؤال تاني، complète les. انتم حاجه سهله، روحوا شوفوا وين راه ال E، تلقاو ال E، شوفوا مع من اللي قبله، مع من ناوي تقرا، مع ال M، كتبوا ال M وال E كيف كيف. D، روحوا شوفوا ال I، شوفوا اللي قبله D، اكتبوا ال D وال I هكا. Complète les mots avec une، un dans ton cahier puis lis. قال لك اكمل الكلمات ب une. قلنا وقتاش تكون une؟ وقتاش نستعملو une؟ كي يكون الاسم مؤنث. وقتاش نستعملو un؟ كي يكون الاسم مذكر. Dans ton cahier، قال لكم كملوها في كراسك بعد اقرا. هنايا cartable، cartable هنا ما على بالي دوكا ما تعرفوش ولا cartable مؤنث ولا مذكر، هذوك المعلومات لازم تحفظوهم. Cartable مذكر، مذكر masculin، كي يكون masculin يكون مذكر شنو نستعملو؟ Un cartable، le cartable، un cartable المحفظة. Cahier de français، كتبوا هنايا كراس، هذا نشوفو كراس. مالا هاد الكراس هو cahier مذكر، كي يكون مذكر شنو نستعملو؟ Un cahier. Stylo، stylo، stylo سيالة، سيالة مذكر كيف كيف français مذكر، يكون مذكر شنو نستعملو؟ Un stylo. دوكا نتوما حفظوا دوكا هكا، اللي كل يوم تحفظوا ثلاث كلمات، ثلاث اربع كلمات، ثلاث كلمات، اربع كلمات، هكا تجيكم سهله، وتولوا كي تعرفوا، كي تشوفوا cartable تعرفوا بلي مذكر، كي تشوفوا كراس تعرفوا مؤنث، ainsi de suite. قالوا ان هنايا cartable، un cartable مذكر. دوكا عرفنا حنا ثلاث كلمات في المذكر في اللغه الفرنسيه: un cartable، un cahier و un stylo. كي تشوفوا cartable عرفوا direct بلي مذكر، كي تشوفوا كراس عرفوا cahier عرفوا directement بلي هذاك مذكر، كي تشوفوا ستيلو كيف كيف عرفوا directement بلي هذاك مذكر. Le cartable، le cahier، le stylo. عطاونا هنايا trousse، règle، ardoise. Trousse، trousse مؤنث، كي يكون مؤنث واش نستعملو؟ Une trousse مقلمة، une trousse. Règle مسطرة، كي يكون règle مسطرة مؤنث، règle مؤنث، كي يكون مؤنث نستعملو؟ Une règle، la règle. Ardoise، ardoise كيف كيف، ardoise مؤنث. L'ardoise نستعملو une، كي يكون عندنا مؤنث باش نستعملو une ardoise. Une trousse هي la trousse المقلمة. Une règle اللي هي la règle المسطرة. Une ardoise واللي هي اللوحة. كما راكم تشوفوا دوكا عرفنا بلي cartable و cahier و stylo مذكر، و trousse و règle و ardoise مؤنث. كي يكون المذكر نستعملو un، كي يكون المؤنث نستعملو une. نروحو دوكا للسؤال اللي بعدو، واش قالوا لنا؟ Lis à haute voix، اقرأ بصوت مرتفع. Comment elle s'appelle؟ Elle s'appelle Tania. Comment elle s'appelle معناتها واسمها. Elle s'appelle Tania، واسمها تانيا. هاي ليك هادي اسموها لنا، هادي تانيا. واحد سقسها زعما انا نسقسيك نقول لك comment elle، صح دوك كنقول نسقسيك على نفسك، نقول لك comment tu t'appelles، تقولي je m'appelle زعما ايمان. انا نقول لك واسمك، تقولي لي ايمان. دركا انا هي قلنا comment elle s'appelle، هي واسمها هي. Elle s'appelle تانيا، واسمها تانيا. قالوا لنا هنايا écris sur ton ardoise puis recopie dans ton cahier، اكتب في لوحة تاعك ومن بعد انقل في كراسك. عطاونا هنايا t وال e تقرا te te te، يتكتب هكا. Désolée. E هنايا t e accent، هذه تجي هكا رايحه ال accent تاعها منا، تقرا é ماشي i، é مرخوفه. T T T é e accent é. هنايا عندنا كيف كيف de de de، هنايا d d d تكتب هكا de. شوفوا مليح نكتبو، نديروها هكا بعد نطلعو بعد نلصقوها مع ال e، نديروها هكا بعد نطلعو بعد نلصقوها مع ال e. كيف كيف نكتبوها نفس الطريقه. نديرو l'accent de d te té. نروحو دوكا صفحه 24. واش قالوا لنا في صفحه 24؟ نروح نسكن لكم. Je m'entraîne، أنا أتدرب. Écoute et répète، قالك اسمع بعد كرر. La chanson c'est demain jeudi، أغنية غدا jeudi. هذه تعرفوها مع المعلومات تاعكم. قالوا لنا هنايا السؤال الأول lève la main quand tu entends des، ارفع يديك كي تسمع des. دوك انا نقول لكم هادو الكلمات وانتم كي تسمعوا des ارفعوا يديكم، d'accord؟ هيا نبداو مع بعض. Betterave betterave، راكم تسمعوا des، مالا ما ترفعوش يديكم. Désert désert، راكم تسمعوا des désert des، مال هنايا ترفعوا يديكم. Radio radio، المذياع. غاديو هنايا هذا الشمندر، وهذه الصحراء، وهذا la radio. Radio راكم تسمعوا des des radio des، هنا ثاني ترفعوا يديكم. Escargot escargot، الحلزون. Escargot راكم تسمعوا des escargot، non ماش نسمعوا ديما هنا، ما ترفعوش يديكم هنا وهنا، هنا ترفعوا هنا ترفعوا. هنايا drapeau drapeau، العلم. Drapeau راكم تسمعوا des d drapeau des، هنايا ترفعوا يديكم. عندنا دوكا الكلمات اللي نرفعوا فيهم يدينا وشنو هما؟ Désert الصحراء، غاديو المذياع، drapeau العلم. قالوا لنا lève la main quand tu entends t، قالوا لنا ارفع يدك كي تسمع هاد المره t، كي تسمع الحرف t. قالوا لنا هنايا، عطاونا هنايا هذا normalement thé، normalement le thé الشاي، راكم تسمعوا thé le thé، هنايا ترفعوا يديكم. De thé. ولا يقدر لو كان هنا شوفوا يقدر يجي thé، ما عرفتش دوكا ولا هذا شاي ولا قهوه. لو كان thé الشاي هذا، لو كان زعما تقول لكم معلمه thé، عرفوا بلي هذا شاي ورفعوا يديكم. لو كان تقول لكم كافي، هذا عرفوا بلي هذه قهوه. يقدروا يغلطوا، هذه قهوة ويقدروا واحد يقول لك قهوة وواحد يقول لك شاي. تسمى نتوما القهوة ما ترفعوش يديكم، كافي ما ترفعوش. بصح كي يقول لكم thé الشاي، كي تقول لكم le thé ارفعوا يديكم parce que فيه t، يعني نسمعوا حرف ال t. قالوا هنايا croissant، croissant، هاكا تسمعوا t، ما راش نسمعوها، مالا هنايا ما نرفعوش يدينا. Un tigre، un tigre، راكم تسمعوا t، ماناش plutôt راكم تسمعوا tigre، tigre، t t، هنايا ترفعوا يديكم. Un marteau، marteau، راكم تسمعوا يد t، marteau، مالا ترفعوا يديكم. Un cartable، un cartable، cartable، table، ta t، راكم تسمعوا t، هنا كيف كيف ارفعوا يديكم. عندنا دوك الكلمات le thé ولا كان شاي ولا كان قهوة كافي ما نرفعوش، كرواسون ما كاش t، tigre t، tigre كاين t، marteau كاين t، cartable كيف كيف. قالوا لنا هنايا recopier les lettres e، e accent، t، d sur ton ardoise. غادي تكونوا تعرفوا l'alphabet en français، تكونوا تعرفوا الحروف الابجديه، تعرفوها majuscule، minuscule و attaché، تقدروا تجاوبوا على هذا السؤال. هنايا نشوفوا ال e، لو كان لقينا e minuscule ننقلوه ولا majuscule ننقلوه ولا attaché ننقلوه. ولو كان لقينا هنا كيف كيف minuscule ولا attaché ولا majuscule، هنا كيف كيف وهنا كيف كيف. في اللوحة تاعنا a، عندنا هنايا a ما كاش ما ننقلوش، t هذا t، عندنا t هاوليك ننقلوه، é، e accent، عندنا e accent ننقلوه، f هنا عندنا ال f هنا non ما كاش، t t كاين، n ما كاش، r ما كاش، t كاين، f ما كاش، d كاين، u ما كاش، e هاوليك كاين، e كاين، h ما كاش، e هاوليك كاين، i ما كاش، k ما كاش، d majuscule كاين، m ما كاش، d كاين attaché كاين، a ما كاش، d قلنا كاين majuscule، i ما كاش، d minuscule هاوليك، e accent، e accent، e e t t e accent majuscule كاين، t e. هادو اللي ندور عليهم كاع هادو هما اللي تنقلوهم. قالوا لنا هنايا avec ta ou ton camarade dis puis écris les mots que tu connais. قال لك مع صديقك ولا صديقتك قول هادو les mots، عطاونا هنا عفوا صور وهنا نجبدو les mots تاعهم ولا كنا نعرفوهم. Puis écris les mots que tu connais، بعد اكتبهم هذوك الكلمات اللي تعرفهم. عندنا هنايا مصاصه تاع دراري صغار، هنا نقول لها la sucette، بصح هنايا نسموها une tétine، une tétine. هنايا هذه يسموه un dé، اللعبة نعرف شنو اسمها بالعربية، بصح en français يسموه le dé. هذا حنا كيما نقولوا الغربال، هذاك اللي نغربلو به la farine، اي حاجة تاع اللي يطيبوه يعني تاع حفايس تاع طياب. هذا نسموه un passoire، un passoire، une tétine، un dé، un passoire. هادو هما كلمات اللي نعرفوهم. واش قالوا لنا في السؤال اللي بعده؟ Écris sur ton ardoise، اكتب في لوحتك، puis recopie dans ton cahier. بعد، عفوا، باسينا سؤال. Écris le mot qui correspond à l'image puis lis la phrase. قال لك اكتب.